وانا في البحر جات لي كده خطيره بسيطه عن الجواز وعن البوستات اللي الناس بتقعد تكتبها ليل نهار عن الجواز، سواء البوستات السلبيه او الايجابيه. يعني السلبيه يقول لك يا عم هم متجوزين خدوا ايه، يا عم احمد ربنا ان انت اصلا اعزب، يا عم مش عارف ايه. او حتى الايجابيه اللي يقعد يقول لك الجواز حلو جدا يا جماعه، انتوا ما بتتجوزوش ليه، انت ازاي سايب نفسك للسن ده من غير ما تتجوز. كل واحد بيحكي من خلال تجربته الشخصيه. انا بشوف الاتنين دول زي اتنين خارجين من صلاه الجمعه لقوا راجل بيبيع بطيخ، كل واحد فيهم اشترى بطيخه. اللي روح لقى بتاعته قرعه، كتب على الفيسبوك يا جماعه الراجل اللي بيقف قدام الجامع ده وحش جدا ومحدش يشتري منه بطيخ، البطيخ بتاعه كله قرع. والراجل اللي لقى بطيخته حمراء دخل كتب على الفيسبوك يا جماعه انا برشح الراجل ده وبقوه، البطيخ بتاعه مسكر وجميل واحمر. كل واحد بيتكلم من منظوره هو عن تجربته الشخصيه هو. انا بقى بقول لك نصيحتي ليك ببساطه، ولا تسمع للاراء السلبيه ولا الايجابيه. انت المفروض في 3 حاجات مهمه لازم تبقى عارفهم، حاجتين عشان خاطر تجيب بطيخه حلوه او تتجوز جوازه سعيده. اول حاجه انت تاخد بالاسباب، تنقي الراجل معروف انه بضاعته حلوه. تاني حاجه تتعلم بقى ازاي تنقي البطيخه الحلوه، تطبل لها، مش عارف تسمع كده الصوت، في علامه معينه في البطيخه بيقول لك مش عارف لو لقيتها تبقى اكيد حمراء، مش عارف الزر كده بيبقى طالع منه حته ده معناه ان هو استوى وقع على الارض. في تفاصيل كده انا مش عارفها قوي ازاي تجيب بطيخه حمراء. فانت برضو تتعلم ازاي تتجوز او تلاقي الزوجه الصالحه، مواصفات، مش عارف ايه، الموضوع ليه حيثيات، ليه تخلي امك تجيب لك مثال تراويح، ما اعرفش اخواتك من دروس العلم، ازاي تعرف الانسانه دي، طب هعمل فتره الخطوبه كذا. يعني في خطوات واجراءات كده، اجراءات وقائيه ان انت ما تقعش في البطيخه القرع او ما تقعش في الزوجه اللي تنكد عليك. تاني حاجه حسن التوكل على الله، وان انت تطلب من ربنا انه يعينك ويساعدك في ان انت تختار. يعني تقول له يا رب انا بحولي وقوتي ما اقدرش ان انا اختار زوجه صالحه، فبستعين بحولك انت يا رب وقوتك انت تختار لي. فتستعين بالله وتتوكل على الله. حتى في شراء البطيخه انت المفروض وانت رايح تشتري البطيخه تقول له يا رب انا عايز اشتري بطيخه حمراء، وتستعين بالله. الصحابه كانوا بيستعينوا بالله على شراك نعلهم، يعني هو بيخيط النعل كده كان بيستعين بالله. فانت المفروض تستعين بالله في كل حاجه، حتى وانت رايح تشتري بطيخه، حاجه بسيطه اهي، او انت رايح تختار زوجه برضه لازم تستعين بالله. طيب تالت حاجه بقى واللي هختم بيها وهي حاجه مهمه جدا، ان انت لازم تعرف ان حتى البطيخه الحمراء المسكره الجميله دي برضه فيها بذر هينغص عليك شويه حاجات كده، ولازم تتفادى البذره عشان تخش على الحته الحمراء الجميله المسكره. فمفيش شخص كامل او العلاقه معاه سعيده 100%، ولا حتى اب ولا ام ولا اخ ولا زوجه ولا ابن ولا صديق. دايما الناس عندهم حاجات سلبيه وحاجات ايجابيه، فانت داخل مع شخص تجربه هيبقى فيها حاجات سلبيه وحاجات ايجابيه. ما تقعدش بقى توجع دماغنا طول الوقت وتحسسنا الحياه كلها سلبيه والشخص دايما سلبي، وما تقعدش برضو ايه تعمل البحر طحينه وتحسسنا الحياه وردي. ولا ده صح ولا ده صح، في خط في النص. وربنا يا رب يوفق الناس كلها تتجوز وتعيش حياه سعيده. وخط خاطره كده سريعه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.